عليكم. صباح الخير، كيفكم؟ اليوم وصفتنا حتعتبر وصفة موسمية لأنه المكون الرئيسي فيها موسمي عندنا هون في غزة. هي عبارة عن محشي جزر. عندي كيلو جزر أحمر، عندي كيلو لحمة مفروم، عندي بصل مفروم ناعم عشان هذا حيتعصج مع اللحمة، عندي بصل وتومة للطشة، عندي ملح، فلفل أسود وهيل وبهار وزنجبيل. هاي مكونات طبختنا، فنشوف هلقيت كيف بدنا نحضرها. رجعنا لكم. أنا هنا حطيت الزيت على النار يحمى، حنزل عليه في البصل عشان نعصج اللحمة لأنه بنحشي فيها الجزر. استناه يدبل شوي وبعدين انزل عليه باللحمة. هلقيت حنحط فلفل اسود وهيل، ملح، فلفل اسود وهيل، بهار وزنجبيل والملح، نقلبهم شوي لغاية ما ياخدوا نكهة البهار. هيك بكونوا استوى عنا وجهزوا، فعشان نبدأ نحشي الجزر بنترك اللحمة تبرد شوي وبنبدأ نحشي هيك في الجزر. هيك عادي كأنه بنحشي كوسة، مغشي كوسة، نفس الشي. هيك هاي كمان واحدة اوريكم كيف هيك نحشيها. هلا بخلص الكمية وبرجع لكم. لقيت الجزر المحشي صار عندي جاهز. عندي زيت بحميه على النار لانه بدنا نقليه زي لما بدنا نعمل المغشي الكوسة. هيني بقليه. طبعا الجزر هذا بصراحة تقويره كتير صعب، فأنا بشتريه مقور جاهز. إذا أنتوا بتحبوا تقوروه شيء برجع لكم. هلأ بدي أقلي الكمية كلها، نشوف بعدها إيش بدنا نعمل. هلا بدي اوريكم كيف لونه حيصير لما نقليه. مش عارفه انا حقرب لكم، شوفوا الصوره واضحه معايا ولا لا. شوفوا كيف لونه بتغير. فحقلبه وارجع لكم. انا هيك خلصت الجزر. هيني صفيته من الزيت ورصيته بالطنجرة لما نطبخ فيها. في بيحبوا يوقفوه وقوف، في عادي بحطوه زي ما بتحبوا. بالنسبة للجزر أنا بحب أجيب الجزر يا صغير الحجم يا متوسط، بيستوي بكون طعمه أسكى. هلقيتنا ننزل عليه بالمية السخنة وملح ونسيبه يغلي ويتسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. عبين ما يتسبك بكون قدحت التومة والبصل وجهزت الليمون. انا نسيت اقول لكم في المكونات انه في ليمون. ونسوي الرز ونشوف كيف طريقة التقديم. هاي اكلتنا قاعدة تتسبك الجزر. هاي الرز نجهزه. انا بحب اعمل الرز بشعرية، بحب اعمل رز ابيض لحاله يعني عادي. هو لون الموف مع الابيض حيديه لون حلو. بحمل زيت عشان اقلل البصل والتومة عشان الطشة. نشوف هلقيتها. بسم الله الرحمن الرحيم. قليهم وارجع لكم. هاي التومة والبصل صاروا جاهزين عندي. الجزر
الجزر هيو استوى، حنزل عليه بالثوم والبصل، نحكي عليهم الطشة. ولا ايش وحنزل بالليمون واسيبه شوية يتسبك معاه، بكون جهز الرز معايا. ونوريكم طريقة التقديم.